اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اجعل بلدنا هذا دوحة للأمن والإيمان ومأرزا للمؤمنين. اللهم احفظ بلدنا هذا من غوائل الإرهاب واجعل كيد المرجفين في تباب. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وقادتنا ومقدساتنا وعلماءنا بسوء فأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدبيرا له يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بسوء فأبطل بأسه ونكس رأسه وشرد بالخوف نعاسه واجعل النار لباسه. اللهم من أراد بنا مكرا فامكر به واجعل المكر يحيط به يا خير الماكرين يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم اصرف عنا كيد الكائدين وحقد الحاقدين ومكر الماكرين وتربص المتربصين وعين العائنين وعين العائنين وسحر الساحرين يا رب العالمين.